جرى ايه يا حاتم؟ انت بتهزر؟ كل ده ما لبستش؟ اتأخرنا على الامتحان يا عم. نهار اسود، الامتحان. طيب ادخل وانا هلبس بسرعه واجيلك. ادخل. امتحان ايه؟ هو مش النهارده الجمعه باين؟ جمعه ايه؟ ده احنا اصلا لسه ممتحنين الميد ترم. يا ابن ده انا هعملك صينيه فرن يا سردينه الكلب. سردينه. لا حاتم هفهمك. كفايه جري بقى يا حاتم، انا تعبت. انت ما عندكش حد غيري ولا ايه؟ هو انا ليه غيرك يا حاتم؟ عارف لو اتحركت من مكانك انا هناولك بالطفايه دي في دماغك. انت جبت الطفايه دي منين؟ انت بتشرب سجاير يا حاتم؟ ده انا هربيك. كده هتيجي في ايدي يا حاتم.